السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين من قناة الإمبراطورية المغربية، كنحييكم دائما. اليوم غادي الحلقة ديال اليوم إن شاء الله غادي نهضر على التطابق اللي كاين ما بين النظام الملالي الإيراني الشيعي وما بين النظام العسكري الجزائري الشيوعي الملحد. التطابق اللي كاين ما بيناتهما الإخوان هو أنهم كيتجروا بالقضايا، بحال نظام الملالي الإيراني اللي كيتجر بالقضية الإسلامية، بالإسلام والمسلمين، وبطبيعة الحال بالقضية الفلسطينية. ونفس الشبه اللي كاين حتى عند النظام العسكري الشيوعي الديكتاتوري الجزائري اللي كيتجر بالقضايا اللي كيدعى بأنه كينصر القضايا العادلة، بحال مع فلسطين ظالمة أو مظلومة، أو ما يسمى بتقرير الشعوب، بتقرير مصير الشعوب في حق تقرير المصير وما أشبه ذلك. ولكن في نفس الوقت كيطعنوا المسلمين في الظهر، بحال النظام الملالي الإيراني الشيعي قتل الآلاف من المسلمين أهل السنة والجماعة في العراق. وفايت هذا الشيء هضرنا عليه في الحلقات السابقة. قتل الآلاف أو الملايين من أهل السنة والجماعة في العراق، قتلوا الملايين من أهل السنة والجماعة في سوريا وفي لبنان باسم أهل البيت ومذهب أهل البيت ويا لطارة الحسين. تقتلوا الأطفال بهاد الشعارات، تقتلوا الأطفال وتقتلوا النساء والشيوخ وتغتصبوا النساء تحت هذه الرايات يا لطارة الحسين وبالشعارات أهل البيت ومذهب أهل البيت. والنفس ما النظام الجزائري حتى هو كيدعى مع الشعوب تقرير المصير وما إلى ذلك، ولكن في نفس الوقت غير شعارات فارغة ما عندهم حتى معنى، وكيطعن المسلمين في الظهر. في نفس الوقت كيطعن المسلمين في الظهر، بحال مثلا ملي كان مع ملي كان عفوا كان مع الاتحاد السوفيتي ضد أفغانستان، ضد المسلمين الأفغانستان، وكان مع صربيا ضد المسلمين الألبان، وكان مع الحوثيين ضد المسلمين أهل السنة والجماعة في اليمن، مع مع الحوثي الشيعي ضد المسلمين أهل السنة والجماعة في اليمن. والنظام الجزائري بطبيعة الحال كيدعمهم. والدليل على ذلك فاش كان الدول غيصنفوا حزب الله الإرهابي بأنه جماعة إرهابية، الجزائر رفضت التصويت على القرار هذا. وكاين الشهادة ديال الراحل الرئيس المصري أنور السادات رحمة الله عليه، فضح كل شيء على داكشي اللي كان قال باللي الجزائر وليبيا وسوريا بطبيعة الحال في عهد النظام الخنزير المقبور حافظ الأسد، وهما متضامنين مع الاتحاد السوفيتي ضد المسلمين الأفغانستان. نشوفوا هذا الفيديو لأنور السادات رحمة الله عليه، الرئيس المصري أنور السادات، ونرجع بإذن الله تعالى. أمر خطير إنه ليبيا وسوريا واليمن الجنوبية والجزائر يقفوا مع الاتحاد السوفيتي ضد مسلمي أفغانستان ويقولوا تضامن عربي. وضع حقيقة بقى مهزلة.
ده دول واقفين مع مع روسيا ضد أفغانستان. سوريا ابتدت تهاجم السعودية وهم يعني معتادين على هذا. ليبيا تهاجم العراق والسعودية. اليمن الجنوبية بتحشد على حدود عمان. ليبيا بتعمل وحدة مع سوريا. الجزائر خايفة البوليزاريو يخش الوحدة بتاعت ليبيا وسوريا. أظن كافي عرض هذه الصورة عشان نعرف في أي حال أصبحوا. كما سمعتوا في هذا الفيديو هذا للرئيس المصري أنور السادات رحمة الله عليه، هذا الشيء اللي كيدار النظام الشيعي والنظام الشيوعي ديما كيطعنوا في الظهر. كيدعوا باللي كينصروا الإسلام وكينصروا المسلمين، وفي نفس الوقت كيطعنوا في الظهر. بحال هذا النظام الجزائري اللي مع الاتحاد السوفيتي ضد أفغانستان، وكان حتى مع صربيا ضد الألبان كوسوفو، وكان وقف حتى ضد البوسنة وشحال من قضايا اللي كيدعى بأنه معهم، وفي الآخر كيطعنهم في الدار. ديما الخنجر المسموم في يديه. هادشي اللي كيديروا الأنظمة الشيوعية والأنظمة الشيعية. كما النظام الشيعي كيخدم تقية ضد على المسلمين، كيقول لأن شنو هي التقية؟ التقية هي خدعة. كيدعى بأنه خوك وأنني معاك وأنت مسلم بحالي بحالك، وفي نفس الوقت فاش كيتحيد الفرصة فاش كيلقى الفرصة كيطعنك في الظهر. هذه هي الطريقة، ديال الشيعة. وهذه هي التقية. نفس الإنسان الجزائري فاش كيجيك حنا خوا حنا مع فلسطين ظالمة أو مظلومة، كنصروا القضايا العادلة، حنا خوا وفي الآخر فاش كيتحيل الفرصة حتى فاش كيلقى الفرصة كيطعنك في الظهر. حيت الإنسان الجزائري ما عمرك تدير الثقة في الإنسان الجزائري مهما كان نوعه، وما عمرك تدورو من وراء ظهرك، ديما دورو قدامك. حيت أنا شخصيا ديك خوا ما كنأمنش بها مع الإنسان الجزائري، لا سيما مع الإنسان الجزائري، لأنه كله غدر وخيانة. كيدعوا بأنه المغرب هو اللي خاننا في الثورة وخان كيخوننا، لأن الإنسان الجزائري فاش ما كيلقى حتى حجة وما كيلقى حتى دليل، داكشي اللي فيه كينسبوا ليك هو. لا، الطائرة المغربية في 58 كتقصف لنا من ديك المستعمرين. أصلا الجزائر عمرها ما كانت مستعمرة، وإنما هي دولة لقيطة في شمال أفريقيا، واللي صنعها هو الاستعمار الفرنسي في شمال أفريقيا. اقتطعت من الأراضي دول الجوار باش تصنع دولة اسمها الجزائر. عمرها ما كان شي دولة اسمها الجزائر أصلا. ما عليناش، هذا ماشي هو الموضوع ديالنا، لأن هذاك موضوع آخر. حنا اليوم غير كنهضروا على التطابق اللي كان والشبه اللي كاين ما بين الإنسان الشيعي والإنسان الشيوعي، لأن نفس داكشي اللي كاين في الإنسان الشيعي كاين في الإنسان الشيوعي. المكر والغدر.
والخيانة للشعوب الإسلامية. بحال دابا إيران اللي هي ديما كتجيك باسم الإسلام، وفي نفس الوقت كطعنك في الظهر. بحال كانت دارت الاتفاقية مع كانت عندها علاقة مع المغرب. كانت علاقة اقتصادية وعلاقة دبلوماسية وعلاقة تجارية، وفي نفس الوقت كتمشي وكتسلح وكتدرب في الميليشيات الإرهابية في تيندو، في البوليزاريو، اللي هما البوليزاريو بطبيعة الحال كيدعوا بأنهم مسلمين، وفي نفس الوقت كيطعنوك في الدار. فاش كيلقى الفرصة فاش كيتحيا الفرصة كيطعنك في الدار. وكذلك الإنسان الجزائري، الإنسان الشيوعي، نفس التطابق ونفس الحالة اللي كاينة في الإنسان الشيعي كاينة في الإنسان الشيوعي، اللي هو بطبيعة الحال الإنسان الجزائري. ديما الشوشعات، نحن قوة ضاربة وقوة اقتصادية قوة عسكرية، ودوك الشعارات اللي كيوهموا بها اللي النظام الشيوعي الجزائري بطبيعة الحال كيوهم بها الشعب ديالو للأسف. وكاع الشعب خدا هذا الشعار هذا، بلي حنا قوة ضاربة، حنا قوة اقتصادية، وحنا قوة عسكرية، وحنا أبطال، وحنا الشهداء. وطبيعة الحال نفس داكشي اللي كاين حتى هو في النفس، حتى داكشي اللي كاين في الإنسان الشيوعي، في الإنسان الشيعي. حتى دابا الشيعة كيقول لك، الإنسان الشيعي كيقول لك حنا أحفاد أهل البيت، وحنا قوة، وحنا حتى واحد ما يقد علينا، ونحن أحفاد علي ابن أبي طالب. وكينسبوا رؤوسهم من علي ابن أبي طالب زورا وبهتانا، هم غير أبناء الزنا والمتعة، كما قال الأستاذ الدكتور الإعلامي محمد صابر، الإعلام المصري رحمة الله عليه. كاين 2 مليون لقيط في إيران بهذا الشيء ديال المتعة. نفس الأنظمة الشيوعية، داكشي اللي كيبيح، اللي كيستحلوا الإنسان الشيوعي للشعب ديالو، كيستحلوا الإنسان الشيعي للشعب ديالو. نفس الاستغباء ونفس الاستحمار ونفس الاستبغال. وهذا الشيء اللي عندنا اليوم، اللي عندنا في هذه الحلقة. وكنتمنى الإخوان تدعمونا باللايك وتشتركوا معنا في القناة باش يوصلكم كل جديد إن شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.